السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم le modèle خوتي اللي خرج تحفة ما شاء الله. خوتنا كاسينا لكم ب deux couleurs خوتي، كما راكم تلاحظوا فيه في ال marron وفي الباج. خوتنا le salon L هذا اضربوا فيه لمحة، دوك نوصفوه لكم خوتي. خوتنا صالون L هذا ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنا يا خوتي. les accoudoirs تاعو نات خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه design تاعو بزاف شباب هنا كيما راكم تشوفوا فيه خوتنا، مرفود على القاعة، les pieds تاعو في ال hêtre، الشكل تاعو لهنا على شكل rond خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. نروحوا القاعدة تاعو خوتي toujours D 30 مع اثاث ثقة خوتنا D 30. عندكم خوتنا الظهر تاعو fini ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا فيه، المخدة تاعو تاني très très bien finie خوتنا. فيه deux couleurs خوتي، فيه ال miel وفيه ال marron خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه، ويخرج تحفة ما شاء الله خوتي. زيد نروحوا ال côté هذا، ال côté هذا خوتي كيما راكم تشوفوا فيه coin تاعو 90 خوتنا ماشي جاي rond كيما راكم تلاحظوا فيه، تحفة ما شاء الله. capitonnage تاعو خوتي كيما راكم تشوفوا فيه très bien fini خوتي. ال accoudoir تاعو كيف كيف خوتنا، واش فيه côté اليمني فيه côté اليمنى خوتنا، les pieds في ال hêtre ومرفود على القاعة و renforcé من تحت تاني وفي ال milieu خوتي كيما راكم تشوفوا très très bien fini خوتنا. و les couleurs خوتي عند اثاث ثقة على حسب اذواقكم خوتي، تفضلوا معنا. les couleurs تاعو بزاف شابين تحفة ما شاء الله خوتنا. كنتم مع le salon L هذا خوتي ان شاء الله يكون عجبكم، والسعر تاعو 11 مليون و800 خوتنا. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي. خوتنا كنتم مع le salon L هذا ان شاء الله يكون عجبكم خوتي. معكم اسامة، صحة رمضانكم ورمضانكم صحة ولنا خوتي، سلام.